خاوتي، الا بغيتو ربي خلوا غير الناس اللي محطمين محتاجين. مانيش نتكبر عليكم، سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي، قسما بالله راهم باعثين لي والله، ونوريكم التليفون الزوج. انا كل ما نفتح تليفون ونشوف راني نبكي، ما تشوفونيش نضحك، راني نبكي. الناس راهي تطلب عليا في الدواء. مثلا يجيك واحد بال cancer وخاصته واحد الابره يديروها ولا هذيك، تنقذ هذا اللي راه الله غالب، ولا يجيك واحد يقول لك انا راني مغبون باغي تعاوني في زوج شنابر مثلا. هنا خاوتي، انت وين تروح؟ هما في زوج قلاليل، في زوج محتاجين، في زوج ما عندهمش، في زوج ما عندهمش. اي انسان يحط روحه في بلاصتي، اي انسان يحط روحه في بلاصتي. انا دروك راني باغي نهدر مع خاوتي، انا ما جيت لا على جال جولات لا على جال هذه لا على جال هذه، انا بغيت الناس تفهمني. انا مازال ما دخلتش للجزائر واني عارف، ويما يلحقوني اخبار وراهم يعيطوا لي ويقولوا لي واش كاين واش كاين. كاين شي ناس راهم يجوا ويخلوا في الوصايات، ما نكذبش على روحي والله حاجة ما يخصاتهم.